السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في مطبخ نورا المغربي. ووصفة اليوم أو اقتراح اليوم وصفة نتاع البومبلوموس أو مركز البومبلوموس. يجي أكثر من رائع البنات، اقتصادي، وهذا الذي يصلح لكم في هذا الشهر ديال رمضان. تيجي أكثر من رائع وتيبقى في نفس القوام اللي تديروه عليه نهار الاول. ما تيتجمدش نهائيا، واخا يبقى اكثر من سنه في المجمد راه ما تيجمدش، تيبقى على نفس القوام اللي تنوريكم دابا. تيجي ما شاء الله المذاق رائع، واخا يبقى في المجمد راه ما تيبسالش، بالعكس تيزيد هي لداد. هذه عن تجربه، هذه الوصفه المعتمده عندي. ولا بغيتو اكثر من العصائر او مركز ديال اي فاكهه خليوها لي في التعاليق نشاركها معكم باذن الله. اما هاد الوصفه ديال اليوم البنات راه الا جربتوها ما غاديش تشبعوا منها، تقدموها للضيوف ديالكم تتجي اكثر من رائعه. وطحنوه مع اي فاكهه واحده اخرى، او لا تخليوه غير بوحديته هكذا معك، تخلطوه مع الماء. واخا جوج ديال المعلقات هكذا في كويس ديال الماء، تيجي منعش البنات وغزال وصحي. بالنسبه للكميه البنات اللي عندي هنايا في ديال البومبلوموس، عندي هنايا تقريبا 3 كيلو. تتنظفوها مزيان بالشيته وتتحكوه بحال هكذا في الحكاكه. ضروري البنات هاد المرحله هادي، حيت هذه هي السر ديال المذاق نتاع البومبلوموس اللي كما قلت لكم ما تيبسلش نهائيا شحال ما بقى في المجمد. تنحتفظوا ضروري بداك القشيره نتاعو، تنحكوها. بالنسبه للقشره البيضاء ما خصناش نوصلوا ليها ضروري، حيت هذيك تطلق لنا شويه المراره، فخلينا ناخذوه غير داك القشيره الفوقانيه صافي. بالنسبه غادي نقسموه دابا على جوج، وغادي ندوزو نعصروه، وغادي ناخذوا الماء ديالو. كما شفتوا هذيك هي القشره نتاعو الفوقانيه، هي اللي تعطينا داك الزيوت نتاع البومبلوموس الطبيعي ديالو، وهو اللي تيخلي لنا المركز نتاعنا تيبقى هكذاك وما تيتجمدش. صافي تنقطعوا هكذا الكميه على حسب نتوما اللي بغيتو. انا درت 3 كيلو وما شاء الله راه تتدي، يعني كميه يعني ديال 3 كيلو راه تتدي لكم ما شاء الله، راه تتخرج لنا 8 5 لتر من العصير. تيجي يعني كما قلت لكم اقتصادي وفي نفس الوقت لذيذ. وخاصة هاد الشهر ديال رمضان ضروري غادي نحتاجو العصائر. فقلت لي ما لا غادي نشارك مع المتابعين ديالي طريقتي المعتمده، وتيبقى لي يعني متى واخا تنديرو في المجمد ما تيجمدش. كما شفتوا معايا البنات طحنت داك العصير نتاعي، عصرته مزيان وخلطته مع داك القشور اللي حكيت. ودابا غادي نضيفو عليهم سنيده. 3 كيلو انا ضفت ليها 2 كيلو ديال السكر سنيده. بالنسبه للبنات تقولوا لي السكر بزاف، لا بالعكس، حيت هذا السكر هذا هو اللي تيرجعوا لنا يعني مركز. ضروري ما نديروا هذه الكميه هذه، وتنبقاو تنخلطوا في العصير نتاعنا او المركز نتاعنا. الا درناه بحال مثلا في الليل نخليوه ليله كامله، ونخليوه هكذا قدامنا هكذايا فوق سطح العمل. ومره مره هكا ندوزو من حداه، ضروري نخلطوه هكذايا او بمغرفه ولا معلقه. داك السكر ما يتكتلش لينا في البول نتاعنا، اللي بالعكس خصو يتخلط ويذوب. كل ما داب كل ما تيكون الوصفه ديالنا او المركز ديالنا تيكون ناجح. كل ما دزنا من حداه ضروري نخلطو، ونوليو نخليوه عاوتاني شي ساعه المكانه، ونوليو عاوتاني ضروري ندوزو من حداه. يبقى ليله كامله او اللي درناه في الصباح يبقى النهار كامل هي فوق هكا سطح العمل. ونبقاو مره تندوزو من حداه وتنخلطو، وفي نفس الوقت نغطيوه ما نخليوهش هكذا مفتوح، باش داك الزيوت نتاع القشر نتاعنا او البومبلوموس نتاعنا ضروري يبقى في العصير نتاعنا. كما قلت لكم كل مره تندوز هكذايا تنخلط كل مره حتى ما تيبقاش تيبان ليا نهائيا داك السكر. كما تتشوفوا معايا راه بدا داك السكر ديالنا تيذوب، وداك الزيوت نتاع الفاكهه نتاعنا تطلع الفوق. فخصنا نبقاو تنخلطوا يدنا، ما تحيدش عليه، يبقى النهار كامل هكذا حتى منين نخلطوا ما تبقاش تبان لنا نهائيا السكر ديالنا في العصير. هذا هو النجاح ديال العصير نتاعنا او المركز نتاعنا. وكما قلت لكم يبقى شحال ما بقى عندكم في المجمد راه ما تيجمدش الا صايبتوه بهذه الطريقه. بالنسبه للكميه نتاع السكر البنات انا درت 2 كيلو في 3 كيلو نتاع البومبلوموس ديالي. ضروري خص تكون نفس العبار ديال السكر، حيت الا قللنا غادي يبس. صافي مره كما قلت لكم تندوز هكذا من حداه تنخلط حتى ما تيبقاش تيبان ليا نهائيا السكر. حيت الا خلينا داك السكر ودرناه في المجمد تيبس، ما غاديش ينجح لينا. من غادي نبغيو يعني نهزو داك الكميه اللي حنا محتاجينها غادي نلقاوه يابس، يعني هكذا ما درنا والو. يعني ما الاخروش نبقاو هكذايا مره ندوزو نحركو، كل مره ندوزو نحركو حتى يذوب لينا داك السكر ديالنا. كما تتشوفوا هنايا البنات خليته تقريبا هنا ليله كامله حتى لغد ليه. صافي تنحيد له داك الغطاء اللي كنت مغطياه،
وتنبدا تنصفيه. كما تتشوفوا هنايا البنات داك الزيوت نتاع الفاكهه نتاعنا تطلع الفوق، وهذا هو اللي تيخلي داك المذاق واخا يطول عندك في المجمد يعني ما تيبسالش، ماشي بحال الا هي عصرناه واحتفظنا به. بالنسبه هنايا البنات غادي نصفيه باش غادي نحتفظ بداك العصير نتاعي اولا المركز ديالي يكون خالي من الشوائب. وبالنسبه لداك يعني بحال دابا داك القشور نتاعو ما غاديش اللحوم، يمكن لينا هكذا نستخدموهم في الكيك، تيجي زوين بزاف لان هكا معسلين بحال هما معسل، يعني تيجي داك القشر نتاعو معسل، وخاصه الا درناه في الكيك تيجي اكثر من رائع. يعني عده وصفات يمكننا ندخلو فيه ما نلوحوش. كما تشوفوا معايا ما شاء الله تيجي معسل، وهكذا يعني تنضمنوا داك الفاكهه نتاعنا او العصير نتاعنا يعني بحال معصرينه، وفي نفس الوقت محتفظين بالنكهه ديالو، ما يبسل ليناش كما قلت لكم في المجمد نتاعنا. وتنستمر على هذه الطريقه هذه، تنصفيه مزيان. شوفوا ما شاء الله، هي داك القشر ديالو على ما نظر فيه ملي تيتعسل صراحه تيعطي مذاق رائع في اي حاجه هكا ضفناها فيه. كما تشوفوا معايا السكر سنيدا ما خصوش نهائيا يكون مازال عندنا في المركز ديالنا. هذا هو سر النجاح نتاع المركز، باش يبقى هكذا سائل، وشحال ما بقى في المجمد عندك راه ما غاديش يجمد، هذه على ضمانتي. وان شاء الله غادي تجربوا الوصفه وردوا عليا في التعاليق. كما تشوفوا هنايا معايا البنات، هذا راه جبدته من المجمد، تيبقى هكذا نفس القوام، وتيجي لي المذاق ديالو اكثر من رائع. يمكن لكم يعني تخلطوه مع اي فاكهه تطحنوه معها، او لا ديروه غير مع الماء، مثلا لتر نتاع الماء غادي تضيفوا له كاس من المركز، تيجي غزال المذاق ديالو، ما تسخاوش به الصراحه. هذه عن تجربه، ولا بغيتوا هكذا مركزات ديال اي فاكهه خليوها لي ان شاء الله في التعليقات نشاركها معكم. وهنا يكون هذا هو، وصلنا لنهايه الفيديو. نتمنى هذا المركز ينال اعجابكم، خليوا لي في التعليقات. ومرحبا بكم مجددا في القناة، وشكرا على الانضمام ديالكم. إلى اللقاء في فيديو آخر.